بسم الله والسلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والا بذكر الله تطمئن القلوب. ان شاء الله تكونوا بخير لانتوما للناس اللي عزاز عليكم، l'essentiel اللي دايرين بيا هما حابين يديروا المونتاج. لا علينا حبايبي. اول حاجة شوفوا البنات، انايا كنت مشغولة هاد الايام وكان عندنا شوية مناسبات، وايضا معليش، قلت لكم حبايبي ما قعدتش وما درتش ال nettoyage للبلاصه اللي منين كياكلوا الدجاج ولا بلاصة الدجاج. كشغل نحط لهم الماكلة، ولكن تعرفوا الدجاج يفسدوا ما ياكلوش كما دوك حنا ناكلوا في الطبسي، هما هذا حطيت لهم في الطبسي كاع يفسدوا. وهنايا هادوما البويدنات الصغيرين ولا البانيوات الصغيرين اللي كندير لهم الماء فيهم، غسلتهم لهم، رغم انه كي نغسلهم يا البنات والله لا كي نغسلهم الى انه كيتوسخوا تمتم، مانيش عارفه علاه. المهم غسلتهم لهم قباله ونقيت لهم بلاصتهم، حطيت لهم الماكلة ياكلوا، ولقيتهم تبارك الرحمن يا البنات بادوري 3 بيضات. على كل حال ما عليهمش، هاد الايام راهم كيبيضوا من داك والله ما يبيضوا نهار كامل، ما يبيضوش نهار بنهار، كل مرة وكيفه. من البارح واليوم ما عليهمش بادوري. على كل حال بعد ما نقيت لهم حطيت لهم الماء، c'est bien sûr ضروري تحط لهم الماء، تحط لهم الماكلة ديالهم. انا والله لا نحملهم صاي دروك والفتهم وتعودت عليهم، كشغل ولاو جزء مني. كي نوض الصباح والله غير اول حاجة نديرها هي انه نطلع عليهم، والله نغسل وجهي طول ونخرج لعندهم نحط لهم الماكلة، لانه على بالي هما الصباح كي ينوضوا لازمهم الماكلة. نوض طول ليهم ندير لهم الماكلة، نحط لهم، نقي لهم ونولي. هاد اليومين قلت لكم لا غالب ما قعدتش، لا غالب. وهنايا البنات نحيت الطماطم نتاعي اللي لقيتها حمرت، نحيتها كامل. وكاينه البنات اللي حرقتها الشيلي فسدتها، خليتها للدجاج، يحبوها يموتوا عليها ياكلوها. وايضا نحيت الفلفل هذايا اللي حمر، غفلت عليه لقيتو حمر. البنات بزاف اللي قالوا لي كيفاه نغرسوا انواع الخضر هكا في les plants. شوفوا ان شاء الله يسهل ربي باذن الله وندير لكم فيديوهات على الطريقة تاع الزراعة هكذايا باذن الله. راح نبداو ماشي دروك في الخريف ان شاء الله، نبداو كيف كيف اي حاجة تتغرس في الخريف ولا في الربيع ولا l'essentiel راح ندير لكم باذن الله. او بزاف اخوات اللي كيقولوا لي خدمي هذيك السطيحه نتاعي اللي في الجارده. شوفوا حنايا البنات رانا خادمينها، دايرين لها la plateforme ديالها في الارض، دايرين البيليات، دايرين كل شيء، خصها برك تتسيم وتتكالاجا باذن الله. هذيك الساحة باذن الله العام الجاي نخدموها كيف كيف ومع بعضنا وانتم حاضرين الى سهل ربي. شوفوا انه حابة نحط حداليه العينة، العنب، حابة نحط وحده منا والجهة تاع الجرده وحده على الجهة اللي من تحت، لانه عندي تامل تحت جردينه صغيرة ولكن ما غرساش فيها كيما دوك هذه اللي من الفوق اللي راكم تشوفوا فيها مزروعة. عندي وحده كيما هي من التحت منين كيقاري الزوج وكل شيء وحط شوية ال bagage ديالو تم. لا علينا حبايبي، باذن الله الى سهل رب العالمين نخدموها. حابة ندورها ما نكذبش عليكم، لانه ما عدتش ندير لامان confiance، حوايجنا برا كلشي برا. تعرفوا البنات عندنا حجرنا لكن ما سمعت به سركوه صدمولو للدار. يبا وليت نخاف ما نكذبش عليكم، حتى اني وليت ما نخاف نفتح الطيق في الليل ولا ما وليتش يا البنات نخلي دنيتي مفتوحة. ومي كي يعود الزوج في الدار كي نفتح ما نكذبش، ودرت القاعدة هكا كي شغل عدت نخرج canapé هكا للجردينه، دايرة الماطله دايرة الزربيه، وكي نقعدوا تما كي نسهروا. ان شاء الله في الفيديوهات الجاية ان شاء الله راح تشوفوني نبارطاجي معاكم بربي ان شاء الله القاعدة ديالنا كيفاه دايرة. وايضا البنات ندورها، حابة ندور لكم خياتي الجهة اللي من تحت منين الباب، حابة قلت لكم ندير rideau، لانه كي نطلع في الدروج ولا والله الا البنات لا كاين تواره يشوفوني هكذايا الجيران. ما نقولكمش انا جيراني فايحين ما حاج، اللهم لك الحمد ما عمري شفت حتى من واحد حل حاجة. والصراحة راح الانسان يكون الصح. كل واحد شاد قدره وكل واحد في داره. اللي كيقول لك الارياف ماشي صالحين للسكنه وفيهم الحساد وفيهم كذا، بالعكس انايا راني ساكنة هنايا دروك ضربت العام، اللهم لك الحمد، ما عمري شفت منهم حاجة مش مليحة. وكل واحد غلق باب دارو، واحد ما يخرج من دارو، كل واحد مدور الجرده ديالو، دايرين الحيط. كاينين اللي ما مدورينش، والاغلبيه مدورين ديارهم، ساترين ديارهم ويدوروا في الداخل في ديارهم. انايا تاني تمنيت هكذايا نهار يفرج ربي، ماشي حاليا حتى انا ندير. انا حاليا كي نقول له دابا نزربوها لا بالزرب، فهمتوني خياتي، نزربها ما نكذبش عليكم، ولو يتحتم عليا ندير لها ال bâche الكحل، ما نكذبش عليكم خياتي. هكذايا خير، لانه وليت ما نقدرش. انا عندي تاني جرده من الجهة اللي من تحت ما كنقدرش نخرج ليها، عندي مع حدا الباب حبيت نغرس النوار ما قدرتش. المهم حبيت ندير عفايس هكذايا ما قدرتش، قلت له نستروا الحالة. ومنها الانسان كيخاف لما ما كانش، قلت لكم جارنا زدموا له لدارو وسركوه. هو على كل حال ما عايش هنايا، ولكن راكم عارفين يروح ويجي يروح ويجي سركوه. لما ما كانش انايا وحدي كشغل، ماشي وحدي راه عندي راجلي، ولكن تعرفوا يخرجوا كي يخرج الراجل ولا يطول برا نخاف، ما كينديرش الامان. هذه هي، وان شاء الله يا رب يا رب يسهل ربي عليا وتينا نخدمها ونكملها، خاطر ماش كاينين صوالح لازم يتخدموا. وايضا خياتي كاينين اسئلة بزاف على البني، على صوالح بزاف، ان شاء الله مع الا قدرت نجاوبكم راني نجاوبكم باذن الله. هنايا البنات نحيت انايا الطماطم، وهذيك الطماطم اللي كانت عطاتنا منها اخت راجلي اللي جابت من الخارج، الزريعه ديالها ما تروح ما تجي، كي شغل ماشي مهجنه. ايا البنات خليت منها، درتها في هذيك الصفايه وغسلتها مليح ونحطها تنشف، ومن بعد كي تنشف وتشيح مليح نخبيها العام الجاي ان شاء الله نغرس منها، لانه ماشي مهجنه والنوعيه ديالها مليحة وتيجي مويه وتيجي حمراء وتيجي سكيله والحبه خشينه تبارك الرحمن. كاينين عندي منها بانت لي زوج انواع، النوع يجي طويل هكايا وخشين وثقيل وملحم، وكاينه هذه النوع اللي تيجي مدورة، هي ما ديرش بزاف ولكن مليحة، فهمتوني خياتي. اما هذيك الطماطم اللي غرست انا اللي كان جاب لي الزوج، هذيك ما عجبتنيش بزاف وما نخليش منها حتى وين تخلي منها، راهي مهجنه ما تصلحش للزراعة. ايا هذا ما كان. وخليت ثاني واحد النوع مدور حتى هو تاع نتاع مشرى اللي كيشري الحبة هكا وكنطيش الزريعه. انا نبتت عجبتني، لا خاطر ماش كي نبتت دارت الحبة ديالها شابه، عجبتني بالبزاف. ايا البنات ان شاء الله الا سهل ربي العام الجاي نعيد لكم الطرق في الزراعة، بزاف اللي قالوا لي كيفاه نزرعوا في المهم في شغل في البيادن هكذايا، في البويسنات، في الدار. المهم باذن الله باذن الله باذن الله الا سهل ربي العام الجاي نعيد لكم، راه مازال الحال درك القدام، الخريف، الربيع، الشتاء، المهم تبدا الزراعة ونعيد لكم باذن الله. رانا مع بعضنا ان شاء الله وكل شيء راح نشوفوه على عينيكم. هنايا بعد ما كملت قلت لها لبنتي جيب لي الفكوسه هذيك نغسلها ونقطعها ونحطها في الفريجيدير تبرد. غسلتها نحيت لها الزريعه وديتها للكوزينه، ترتها ودرتها في la boîte هكذايا في ال porte-manger وحطيتها في الفريجيدار يا خياتي تبرد. ودرت الروز ناشف، دوك نعطيكم الطريقة تاعي في التحضير ديالو. قولوا لي est-ce que يا خياتي فيديوهاتي كتعجبكم ولا لا، est-ce que تحبوهم طوالين بزاف بزاف بزاف، ونديكم كل التفاصيل في الروتين نتاعي ولا لا. المهم اي حاجة تعجبكم قولوا لي عليها انايا نشاركها معكم. وهنايا كان الزوج جا الحال اليوم والله يا خياتي غير سخون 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 لدرجة ما تصوروهاش، سخون و l'humidité l'humidité l'humidité، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم لا علينا. انا كنت وصيتو سبحان الله على الزيتون، حنا عندنا هنايا السوبيرا، ولكن بعتهم يشريو لي ما كانش الزيتون وراح عليا الحال. ولكن هدايا الروز يوجد لك في ظرف ساعة، فهمتوني، ظرف ساعة يكون واجد. بديت على 12 على الوحدة وجد. تقولوا لي كيف تبدا؟ البارح ما سهرنا في حل بلاصة على بها، وكانت عندنا حل مناسبة على بها البنات، ما كشغل. رقدنا، جينا retard، زدنا انا والزوج قعدنا بيتنا قصارين نحكي، دراري ركضوا، انا وياها جبناها بالتخاليب بالتخاليب حتى لحقت علينا 2:30 هكذاك. باش imaginez انا داني نعس، ركضت هو خليته ما لا ركض ما ركض. المهم انا كي نركضوا في ال hall، رانا نفرشوا في ال hall، نشعلوا ال climatiseur ونركضوا غاية الخيرات البرودات ما شاء الله. الصباح ما نضناش بكري، انايا نوضت على 9، حطيت الماكلة للدجاج وكلشي، وعاودت رجعت حطيت راسي تنوضت على 10 قريب ونص، والدراري كيف كيف 11 باش ناضوا. انايا ديك الساعة دوست الدنيا وليت يا البنات كما راكم تشوفوا هاني معاكم هنايا في الفيديو. درت الروز، كليت البريمه ديالي مليح مليح، درت لها التوابل، الملح، الحشاوش ما حطيتش لخاطر ماشي نسيت مع اللهفه، تحبوا ديروا الحشاوش ديروا الحشاوش. المهم كليت البرماد قباله قباله، ودرت الطوماطيش ولا الطماطم، درت زوج حبات شوية خشان، لانه انا يا البنات انا مستغنيه على الطماطم المصبره، انا ما نحبش الطماطم المصبره من عند ربي، ما نحبهاش هكا نعفها ما نديرهاش. نفضل الفلفله الحمراء ونفضل واسمو قولوا لي نتوما الطماطم هكذا نتاع الحب. بعد ما كليت البنات البريمه ديالي مليح مليح، وبديت لها الجريوات ودرت الفلفله الحارة والطماطم، وكليت البريمه مليح مليح اللي تمرقتها كما راكم تشوفوا. غسلت الروز ديالي قباله قباله، والماء تاع الروز ديما نحطو في نحطو النوار، طرحتوا عليه اسئلة بخصوص النوار، من بعد نجاوبكم باذن الله. وهنايا الروز ديالي جا ما شاء الله، جاي يهبل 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 بني بني بني، اقسم لكم بجاه النبي محمد غير جاي يهبل يهبل والله، غير جا حلف بنين ما يتشبعش. انايا مازال ما نشوف مليح، ولكن جا حبه على حبه. انايا بالعاني نحيت حبيت زعما نحط السيله خاطر ما شجاعت، تعرفوا الدراري يجوعوا، درت لها شوية يبردوا، ومن بعد حنا باش تعشينا. كان هذا هو تغدينا، كان هذا هو الفيديو تاعي. انتظروني في الفيديو جاي، راح يكون يهبل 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 ورايح يعجبكم باذن الله. ما تنساوش تهلاو فيا بالدعم بالاشتراك، حبكم والموت عليكم، راكم عزاز عليا وراكم في القلب. مني لكم تحية كبيرة، الى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله.